اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لا إله إلا الله الولي الحميد، لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد، لا إله إلا الله العظيم التواب، لا إله إلا الله القاهر الوهاب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذو الطول لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا، سبحان من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان من تكرم بفضله فلم يترك أحدا. اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على نبينا وسيدنا محمد ما تعاقب الليل والنهار، وصل عليه وعلى المهاجرين والأنصار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا الله يا عفو عافنا واعف عنا، ويا رحمن ارحمنا، ويا رحمن ارحمنا، ويا غفار اغفر ذنوبنا، ويا ستار استر عيوبنا، ويا تواب تب علينا، ويا كريم أكرمنا ولا تهنا، ويا ديان زدنا ولا تنقصنا، ويا هادي اهدنا ويسر الهدى لنا. يا معز يا معز يا معز أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، يا مذل يا مذل يا مذل أذل الشرك والمشركين في كل مكان، يا نافع يا رافع انفعنا وارفعنا بالقرآن، يا فتاح اشرح صدورنا بتلاوة القرآن، يا نور يا نور نور قلوبنا بالقرآن، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأزواجنا وذرياتنا ومشائخنا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.